السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مدن له ومن يهده فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وطبيبنا وقلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا وقمرا منيرا أما بعد فقد قال تعالى في كلامه النديد والقرآن الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الصدق بالنور وإن البر يهدي إلى الجنة وإن الكذب فجور وإن الفجور يهدي إلى النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال تعالى في محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما شكر بن اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل <سؤال> محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد، بلغ العلا بكماله. كشف الدجا بجماله أسلف جنوب رقص عليه صلوا عليه وآله رَبِّ سِدْنِي إما ربي يسر ولا تؤسر وتمم علينا بالخير وبك نستعينك يا مستعان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار <applause> الحمد لله الله فاكر دربار نكهة الشكر والسجود جمع رب العزة ماذا كي الله فاكر هزار نعمت الله تعالى مادل كي دان সবচেয়ে বড় যে আহমদ আল্লাহ পাখরের সুস্থতা আল্লাহ পাক আমাদেরকে সুস্থতা দান করেছেন এই জন্য দিন থেকে আল্লাহ পাকের শুক্র আদায় করে সকলে বলে আলহামদুলিল্লাহ